الكتاب اللي هتكلم عنه النهارده اسمه Orientalism أو الاستشراق في العربي للبروفيسور إدوارد سعيد. إدوارد سعيد بروفيسور انجلش أدب إنجليزي و comparative literature أدب مقارن في جامعة كولومبيا. هو معروف إنه مدافع عن حقوق الإنسان والشعب الفلسطيني، وإنه أكتر صوت فعال في الدفاع عن القضية الفلسطينية. اتولد في القدس في سنة 35 وكان معاه جنسية أمريكية عن طريق والده. هقول لكم سريعا يعني عن قصة حياته قبل ما أبدأ، لأن قصة حياته I think إنها لما تعرفوها هتفهموا ازاي بدأ طلع منين بالاستشراق. قبل ما يبدأ دراسته الجامعية في أمريكا قضى وقت بين القدس والقاهرة واسكندرية، في اسكندرية كان في فيكتوريا كوليدج، وبيقول يعني انه في وقته هناك كان الطالب اول ما بيبدأ بيدوله كتيب او دليل صغير في كل قوانين المدرسة، في المريالة والجدول ومش عارفة ايه. في اول صفحة كان مكتوب جملة كده واحدى القوانين يعني انه English is the language of the school و students caught speaking any other language will be punished. ان اللغة الانجليزية هي اللغة الرسمية للمدرسة وسيتم معاقبة اي طالب يتكلم اي لغة تانية، مع ان ولا حد فيهم كانت لغته الاولى هي الانجليش يعني. وبيقول برضو ان هو اسمه كان غريب بالنسبة للناس اللي هناك، انه اسمه ادوارد، اسمه الاول انجليزي، سعيد اسم عيلته عربي. هو بيقول ان انا كنت طفل فلسطيني بيدرس في مصر وعنده اسمه الاول انجليزي ومعاه جنسية امريكية، فكان هو مش عارف بالظبط هويته ايه، كان حاسس انه مش لاقي نفسه ولا في الانجليش ولا في العربي. وبيقول انه كان العربي والانجليش داخلين في بعض، فلما كان يجي يتكلم انجليش بيلاقي انه العربي ترجمتها بالعربي بتتردد في مخه والفايس فيرسا. فكان طفل مشاغب جدا في المدرسة واتطرد من فيكتوريا كوليدج، و he ended up في هاي سكول في ماساتشوستس، وكان طالب كويس مع انه يعني مشاغب. بعد كده خلص باتشلر ديجري في برينستون يونيفرسيتي، بعد كده عمل ماسترز وبي اتش دي في هارفارد، في جامعة هارفارد في الأدب الإنجليزي. وكان أكتر كتاب he's famous for يعني كان هو Orientalism. باختصار Orientalism هي بالنسبة لإدوارد سعيد العدسة التي ينظر من خلالها الغرب إلى الشرق، وهو إدوارد سعيد رأيه إنه هي مليانة بتصورات غير دقيقة عن العالم العربي والإسلامي بالتحديد. يعني عشان Orientalism بتضمن مش بس العالم العربي والإسلامي ولكن برضه إيست إيجا وكده. واهتمامه بمجال الاستشراق كان ناتج عن الفرق الشاسع اللي شافه بين الشرق الأوسط اللي هو يعرفه وعاش فيه وتربى فيه وبين الشرق الأوسط اللي لقى إن هو متصور في الغرب، لأنه كان مش نفس الحاجة تماما. فالكتاب بيبدأ باقتباس صغير لكارل ماركس الفيلسوف السياسي. دي أول صفحة في الكتاب. بيقول they cannot represent themselves, they must be represented. إنهم لا يستطيعون تمثيل أنفسهم بل يجب أن يمثلوا. وده يعني gives you an idea التون بتاع الكتاب هتبقى شكلها عامل ازاي. الشرق مش ملهوش فويس، هو الوست بيتكلم عن الإيست. بعدين أول شابتر في الكتاب بيحاول يدي مرادف لكلمة Orientalism. فهقول لكم brief history بسرعة عن تاريخ المصطلح نفسه. مصطلح الاستشراق هو قبل ما إدوارد سعيد يتكلم عنه كان مصطلح بيستخدمه المؤرخين والعلماء، وبيشيروا بيها إلى عامة يعني دراسة الغرب للشرق أو الغرب Occident اللي هي عكس Orient. وكان in general يعني academic field أو يعني مجال أكاديمي. بعد ما إدوارد سعيد نشر الكتاب ده الكلمة بقى لها
negative connotations ومعاني سلبية. لما حد يقول انك you're orientalizing حاجة، ده حاجة معناها انه في غلط في الطريقة اللي بتفكري فيها. لأن الطريقة بيبقى فيها سطحية وسلبية، سوء الظن. وادوارد سعيد برضو بيقول مش بس بينتهي هنا الارجيومنت، بس بيقول برضو ان الطريقة اللي بيستخدم فيها ان النظرة السلبية دي يعني بتستخدم بعد كده لمنافع سياسية واقتصادية واستعمارية. فان اول ستيب انك تستشرقي المكان او تخليه تعمليه بشكل معين، بعد كده ده بيبقى الجاستيفيكيشن انك تروحي تستعملي المكان. فالكتاب ده بقى واحد من الكتب الأساسية في post-colonial studies. ممكن تقولوا إنها أسست الدراسة دي اللي هي ما بعد الاستعمار، دراسة ما بعد الاستعمار. بعدين نرجع لمرادف Orientalism. فهو مجال أكاديمي غربي اتأسس من القرن ال14، وهي طريقة تفكير مبنية على الفرق الوجداني والتاريخي بين الأورينت والأوكسيدنت. وبرضه إن النظام بتعرف بيه أوروبا نفسها. فأوروبا عشان تعرف نفسها بتقول إنه إحنا الغرب، إنه إحنا الغرب عشان إحنا مش الشرق. فهي بتحط كده بورد. وأورينتاليزم برضه علم مبني على imaginative knowledge، علم خيالي في خيال الغرب، مش علم صلب اللي هو يعني حاجة واقعية في الحياة. ادوارد سعيد بيركز على الاستشراق البريتش والفرنش، البريطاني والفرنساوي، ومش الألماني أو الروسي، لأنه كل واحد فيهم نوع مختلف. ودي يعني حاجات يعني انتقد people يعني criticized him فيها في الكتاب، لأنه بس بيفوكس على British والفرنش مش أي حاجة تانية. وبرضه بيتكلم على الأورينتاليزم في الأعمال الأدبية بس أو المكتوبة، مش بيركز في الأعمال الفيجوال آرت مثلا أو الفن بشكل عام. سؤال: ما هي المشاكل التي تكمن في الاستشراق كطريقة تفكير؟ فالميثودولوجي نفسها بتاعت المستشرقين اللي كان غلط فيها. فبيقول ان مثلا لو حد في فرنسا او اوروبا كان انترستد انه يقرا عن مصر مثلا او سوريا، كان اللي قدامه literature، كتابات، وكان اللي فيها كله نفس النمط، يعني كانت صور متكررة، والصور دي عن الشرق بتعمم الشرق على ان مثلا الرجالة اللي فيه متوحشين، والمرأة المغرية الغامضة، والشرق على انه مكان سري مليان بالوحوش والفوضى وعجائب، he referenced يعني marvels of the east، انه مكان فيه secrets محدش يعرفه. فايه بقى المشاكل في الميثودولوجيز في التفكير؟ المشاكل اللي موجودة في الميثودولوجيز بتاعت الأورينتاليزم. اولا انه السكولرز او العلماء ما كانوش مهتمين بالحياة الحديثة في الشرق، ولكن كانوا بس بيهتموا بالهيستوريكال ايمج اللي عندهم من حاجات هم قروها قبل كده عن الشرق. المشكلة التانية انه it's all text based، فهم انه هما they're basing their knowledge على literature بس، مش حاجات تانية، يعني ما راحوش المكان نفسهم مش و السكولرز منهم اللي راحوا فعلا ودرسوا بيروحوا بأيديا already in their mind عن المكان شكله ايه، فهم بيبقوا رايحين عايزين يشوفوا بس دليل انهم يثبتوا اللي في دماغهم. الكلام سفر عن فترة زمنية معينة ولا لا؟ العلماء يعني قبل مثلا القرن العشرين، هو في تشابتر في الآخر بيتكلم فيه على Orientalism now.
هو كتابه هو 12 سنة 78. هو بيتكلم على القرن اللي قبليه. بعد كده حاجة رابعة، عندهم فهم خاطئ للإسلام، وعندهم جهل عن الإسلام. فأوروبا عشان هي حاسة إنها مهددة من الإسلام فبتحاول تفهمه. لما بتحاول تفهمه بيحاولوا يتخيلوه كأنه حاجة مألوفة بالنسبة لهم، فبيبقى عندهم مشكلة قياسية analogical problem، إنهم بياخدوا المسيحية ويقيسوا الإسلام عليها. فبيفتكروا إن محمد بالنسبة لنا بالنسبة للمسلمين هي علاقة شبيهة بعلاقة المسيحيين بالمسيح. ومن هنا طلعت كلمة هم بيستخدموها كانوا محمدانيزم، وهم فاكرين إن إحنا مثلا بنعمل سيدنا محمد which is wrong. ومشكلة خامسة إنه في نرجع تاني لمشكلة التكست أو literature، وإنه الكتاب بيهيمن كوسيلة نقل معلومات. يعني أي حاجة مكتوبة في الكتاب بتبقى صح، أي حاجة غير كده مش بيهتموا بيها. بيبقى دايما عندهم literature موجود واللي كاتبينه هو الغرب، والناحية التانية عندك Orient أو شرق silent، مش بيكتب عن نفسه. مش بيكتب عن نفسه بلغتهم ولا بلغتهم؟ أي حاجة in general. فهو يعني they cannot represent themselves. فبيقول إنه Orientalism مجال مبني على what he calls يعني imaginative geography أو جغرافيا خيالية، which situates the place, cultures and religions of the Far East as somehow outside of history, never changing, always the same. Unlike the West. هم شايفين إن الغرب مغلق في التاريخ، ما حصلش فيه أي تطور، وهي الصورة دي هي نفسها، والغرب هو اللي حصل له بقى حداثة وحصل له حاجات. بعد كده بيدي examples من حاجات حصلت في التاريخ. مثلا غزوة نابليون لمصر، بيقول إنه نابليون كان بيبص لمصر على إنها يعني حاجة بقى كتبها a trophy rather than a country with its own culture، مش بلد بقى بتاريخ وحضارة وثقافة مختلفة. فلما جاء عشان يغزو مصر ما جاش بس الارمي او جيش، جاب معاه علماء وساينتست واركيتكت، وكان شغلهم ان هم يسجلوا كل حاجة عن مصر بكل بالطرق. كل الحاجات دي اتكتبت في كتاب اسمه كتاب وصف مصر، وهو كانت طريقة انه يخلوا مصر جزء من هوية فرنسا. يعني هو قال انه it's an attempt to make Egypt French. فمصر بياخدوا الحاجات الحلوة اللي فيها و they represented to their own language وحتى culture، مش مصر بتتكلم عن نفسها. Another example كتاب اسمه Manners and Customs of the Modern Egyptians، اتألف سنة 1836 لأدوارد ويليام لين. وأدوارد ويليام لين كان عامل نفسه مسلم، يعني هو واحد من السكولرز اللي راح مصر فعلا عشان يشوف ايه النظام. فهو he pretended ان هو مسلم عشان يبقى عنده access للإيجيبشن culture. فكانت one way exchange، والحاجات اللي كتبها طبعا الناس ما كانتش عارفه هو بيعمل ايه، هو عامل نفسه مسلم ولا بيعمل ايه. فالحاجات اللي كتبها كانت useful مش لمصر نفسها او المصريين ولكن لاوروبا. فيعني الطريقه اللي بيتعامل بيها مع المكان اللي هو بيروحه كانت very يعني utilitarian، عايز يستفيد. بعد كده في section في آخر الكتاب اسمه Orientalism Now.
بيتكلم فيه على وصلنا لإيه دلوقتي. بيقول إنه حاجات stylistic، ففي حاجة اسمها it's a cultural phenomenon of being a white man. إنك تكون راجل أبيض، ده معناه إنه متوقع منك إنك تتصرف وتتكلم بطريقة معينة ولغة معينة. وحاجة تانية political، إنه بالذات في القرن العشرين بعد ما معظم الدول في الشرق الأوسط أخذت استقلالها يعني، الناس افتكرت إنه بقى الشرق ممكن يكون له يهيمن تاني، بس it didn't. that didn't happen. وده خلى الناس تبص على العرب على انهم يعني كان عندهم الفرصة انهم يعملوا نهضة او حاجة بعد ما استقلوا، بس ما حصلش. فده خلاهم يفتكروا العرب على انهم يعني ناس كسلانين وما عندهمش اي نوع من conception of history، مش حاسين يعني ايه تاريخ ولا يعني ايه دولة ولا ايه حاجة. واخر حاجة بيتكلم عنها تأثير الاستشراق على الثقافة الأمريكية، وبيتكلم على اليمين السياسي في أمريكا، وإزاي إنه دولة إسرائيل لما اتعملت تغير شوية من الأورينت، خلى فيه إنه النظرة بقى فيها فايلنس أكتر، إن هما بقى الإرهابيين وكده. وطبعا ما كانوش بيوروا أي حاجة من اللي حصلت للفلسطينيين. إنه مثلا لو فكرتوا في إسرائيل أو في العرب في إسرائيل فلسطين يعني، ان حماس دايما هي اللي بتهاجمهم، وهم يعني مساكين و they're the rational ones، والفلسطينيين هم الارهابيين. فنتكلم على pop culture يعني in general، وهوليوود برضو، وانه فيها كليشيز كتير. وشفت له presentation او interview online، واتكلم فيها على مثلا علاء الدين الفيلم بتاع ديزني، والسونج lyrics كلمات الأغنية في الأول كانت بتقول Oh, I come from a land, from a faraway place where the caravan camels roam, where it's flat and immense and the heat is intense. It's barbaric, but hey, it's home. Where they cut up your ear if they don't like your face. دي يعني كلمات الأغنية. فالكتاب ده لما اتنشر عمل ضجة جامدة جدا، وبالذات المؤرخ برنارد لويس لو تسمعوا عنه، هو أكتر واحد انتقد الكتاب ده. قال إنه يعني قبل سعيد مأفور شوية. بيقول إنه مثلا هو قال كده What imperial purpose was served by deciphering the ancient Egyptian language, for example, and then restoring to the Egyptians knowledge of and pride in their forgotten ancient past. فبيقول مش كل حاجة المستشرقين جم يعملوها في الشرق كان وراها imperial و political purpose. وبرضه انتقد إنه سعيد ما كانش أدوارد سعيد ما كانش interested إنه يدي solution يعني هو قال إن الطريقة دي غلط، طب هنعمل إيه دلوقتي؟ ممكن نبص إزاي للشرق؟ بس وfinally فحاجة interesting تانية، الكفر بتاع الكتاب في painting رسمها واحد فرنساوي من القرن ال18، ويوري فيها ولد عريان ماسك سنيك، وراجل بيعزف على ناي،
وبيبرفورم للسلطان قاعد، و يعني من الآخر يعني it's not really based on reality, it's a mixture of Egyptian و Turkish و Indian حتى culture. فده يعني بيوريك مثل للصورة اللي كان بيوصلها الغرب إلى الشرق. وحاجة تانية جبت الكتاب ده برضه اسمه The Orient in Western Art، فهديلكوا تبص عليه، مليان paintings اللي كانت موجودة، اللي كان الناس ساعتها في الغرب. هو ده دي الحاجة الوحيدة اللي قدامهم انهم تعرفوا بيها على the Orient. وبس، شكرا. طولت شوية.